البنات، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ غتكونوا شفتوا ال live اللي درت في اليوتيوب. المهم والو اختي، مازال ما لقيت جلال. مشيت ل 17، كاين في 17، ما بغاش يجي معايا عاوتاني. دابا جا هرب ليا، مشيت تبعتو ما لقيتوش. اختي دعيو معايا، الله يرحم لكم الوالدين، راني صافي راه ما بقيتش قاده نوقف. الله يرحم لكم الوالدين، عافاكم. عارفاكم كتصونيو عليا وميساجاتكم، انا ما كنقرا حتى حاجه، راني غير كنقلب. انا دابا عيطت لواحد جوج دراري تاني غيمشيو يشوفوا ليا جهة 17. الله يسهل عليكم البنات، اللي عندها شي معلومة بارطاجيو تصوير جلال عندكم، هزوا تصاور، يهزوا تصوير خويا، بارطاجيو الله يرحم لكم الوالدين باش ما يباتش هاد الليلة. راه الا بات في الزنقة راه غنتسطى. الله يرحم لكم الوالدين. المهم البنات راه جاو عندي مساكن، جاو عندي شي دراري الله يرحم لهم الوالدين. حنا راه غاديين عندو دابا 17. الله دعيو معانا يا ربي، يا ربي نلقاو نقلبو عليه تما، حيت اخر مرة تما فين لقيتو، والسيدة قالت لي، عيطت لي قالت لي تما لقاتو مع ديك 8:30 9، هي ديك الوقيته فاش تفرقت انايا. نمشيو نعاودو نقلبو، الله يسهل على هاد الدراري، الله يخرج لهم الخير في وليداتهم. ايوا نمشيو نشوفوهم مع الله، يا ربي يا ربي نلقى خويا ويبات معايا اليوم في الدار، يا ربي يا ربي. انا اي حاجة جديدة راه غنبارطاجيها معاكم، الله يسهل عليكم البنات. والبنات في 17 انا في القدس، من داك الشانطي ضربني تاني شي طوموبيل. انا جيت نديكلاري، نشوف دعواتكم معايا، انا مزوقه فيكم. النفس ما بقيتش قادرة نطلعها، راسي تيضرني. العار اللي ما وقفوا معايا بارطاجي، سمحوا لي ما غتنعسوش معايا، ولكن خويا راه ما غيمنعش في الزنقة وما مناش تماما. يا ربي سيدي ربي الكريم. والو المتتبعين، الوالدة ما لقيتوش ماما، وحل لي الباب ما نمشي، وكي غادي ندير ندخل، كي غندير ندخل سيدي ربي. بات في الزنقة عباد الله، ما لقيتوش، ما لقيتوش البنات، ما لقيتوش، ما لقيتوش. سمحي لي الوالدة، سمحي لي ما قديتش نلقاك، سمحي لي ما نمشي. مازال ما لقيتش جلال البنات، مازال ما لقيتش جلال. عيطوا لي دابا قالوا لي راه كاين في البرنوسي في السينما، انا غادية لعندو. يا ربي يا ربي غير تشد ليا، راه غادا انا والدري مسكين، ها هو الدري معايا. الله يسهل عليه، الله يسهل عليه يا ربي. وا ولاد البرنوسي، وانا راني حدا السينما بلاتي، عفاكم راه جلال كاين هنايا غير حداكم، قلبوا معايا، قلبوا معايا، انا مزوقه فيكم. شدوا معايا راه ما بغاش يتشد ليا، نشدو عليه نديه السبيطار هاد الكبره راه غيولي لاباس. انا مزوقه فيكم. شوف عمي، واش عمرك شفتي هاد الدري؟ هو عندي في التليفون هنايا، الا شفتيه دابا راه قالوا لي يلاه داز من هنايا. خويا مريض، انا مزوقه فيك. ها هو عندي في التليفون، ها هو في لا عندنا تليفون. لا دار غير هنا، كيدور هنا في هاد الجوطيه ياك. غنمشي عنده دابا. شكرا عمي، شكرا عمي، انا مزوقه فيك. الا شتي قولي راه اختك غتحماق. شوفي انت طنطا لازم نديريها بالعقل. شكرا، الله يرحم الوالدين عمي، شكرا. واه يا ربي قال لي راه راجلي يلاه داز من هنايا. شوفوا البنات عافاكم. واخ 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 معايا مسكين واحد الدري جيراننا. يا ربي يا ربي راسي غيوقف عليا. سمحوا لي البنات، ما باغا ندير لا فيديو لا live، ما تلفت. جيت على ستوريات باش نقول لكم، حيت كتعيطوا لي بغيتو تعرفوا جلال. جلال راه قالوا لي دابا كاين حدا السينما، راه كنقلبوا عليه، راه قالوا لي الدراري جي نديوك عند اختك، راه ما بغاش. انا مزوقه فيكم الدراري، الا كنت اختكم عافاكم، انا بوحدي في هاد البلاصة. الا كانت ختكم شدوا معايا عافاكم، ها جلال نديها للسبيطار الكبرى صافي، هادشي اللي بغيت. شفتوا البنات علاش كنحن في جلال وما كنبغيش يمشي عليا؟ شفتوا اش كيطرى لينا؟ شتي علاش ما كنبغيش خويا يبعد عليا وكنحن فيه وكندير ليه كاع داكشي، كنخدم بالليل وبالنهار، كنسمح في حقه وكنعطي لخويا وكنقول يشرب الدواء ويجلس حدايا باش ما نعيش هادشي، باش ما نعيش هادشي، باش ما نعيش هادشي.